السلام عليكم خاوتي، كيف راكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذه يا خوتي العملة تاع المغرب، عطاها لي واحد المغربي في الاول. والله خاطي خوتي، انا ظنيت انها اورو او لا، راها تشبه الاورو خوتي، العملة تاع الاورو تاع اوروبا. حتى قلبت الاخوان، شفت الصورة تاع الملك تاع المغرب، عاد حسبتها تاع المغرب. في الاول ظنيتها تاع الاورو. شوفوا، الله يبارك، والله العظيم الاخوان تشبه الاورو، يعني تحس بالعملة الاخوان لما تقبض تحكم العملة هذه في يدك يا الاخوان، تحس باللي انه عمله تاع الصح، يعني ما شاء الله عندها القيمة وعندها. اما تاع الجزائر، والله العظيم اخوتي كانك راك واخد طرف نتاع journal. بكل صراحة خوتي، كانك راك واخد، راك حاكم يا سيدي الطرف تاع journal. خوتي شوفوا، هذه عمله تاع المغرب خوتي، شوفوا الله يبارك.